دائما في الحصه رقم 9 تاع واشي ورا معنا لانفيتي مثل مسان سيف الكلام من 13 كيما نقولوا وغادي يفرقنا هذا انتيستو لا كولتور تو سويت نبدو ما نبطوش مع مالك فاد فيكس اللي راه موجد له دي كيستيون للجزء تاع داكويز. دونك فوالا حنا هذا داكويز سي غادي نطلع عليك 5 اسئله ثقافه عامه في الهيب هوب داكور. زي روحك تحاول كاين المعلومات زعما تاك روحك. لا مانيش ساكت. هي او فات غير باش كيما نقول لك نديرك الاز سي كو لو بوت الهدف من هاد لي كيسيون سي سورتو باش نبارطاجو هاد المعلومات مع البوبليك تاعنا وهذا الجو غير سبا داكور. هيا نبدو بالسؤال رقم 1. اوكي دونك فري او فو داكور فري او فو لو رابور جايزي ما يكتبش لي بارول. السيد ما يكتبش لي بارول في الورقه يكتبهم في راسه ويدخل يعمر ديريكت ستوديو جامي في الورقه وستيلو فري او فو. شوف حقيقه او جيزي ماشي حاجه سهله. قلتها صاحبي. فري يس جايز يديروا في بالكم شبيبه باللي ايوي ما يكتبش حتى من ستيلو ورقه ما عندهاش. سيد يسمع موسيقى ويطلع في راسه ويدخل يسجل. دونك كيفاش ديفلوبا هذه العفسه سيكو السيد كان صغير كان ديلر داكور و سي كو افورس اللي كان يبيع و اونكيسي الدراهم ما كاش لي كليون تاعها كان كاع يماركيهم في راسه خاطش علاش كان خاصها يخدم رابيد راك فاهم مي تكون ديلر دو دروغ ما تقدش راك فاهم تكذب كاريت وتسجل تخلي لي راسو. دونك جاته هذه العفسه جاته ربى الذاكره بهذه العفسه. كان هو وكاين بيجي ثاني اللي ما يكتبش نوتوريوس بيك ثاني المرحوم. فوالا اوكي سؤال رقم 2. اوكي دونك فري او فو كينغ اوف بوب مايكل جاكسون يكره 50 سنت. ايوه تروف با علاش قال كيفاش لك جو تروف با علاش ما تحصيش شرات فاهم شرا بيناتهم ولا 50 سنت جاي بروفوكاتور ثاني ياك فاهم جاي عنده تحس 50 سنت عنده ديسكو دور فيه الدوسيات على كاع العالم كاع فنانين غير يشرى بوز يخرج لهم دوسي تاع سيد عنده ديسكو دور تاع واحد 25 تيرو فيه الدوسيات لا ميري ولا لا ميري تاع مشاكل. راه فري و فو كاباب تكون فري الوغ سي فو. دونك مايكل جاكسون كان يبغي بزاف 50 سنت وبغى مام يخدم معاه في ان تيتر فوالا وما كتبتش. اوكي نفوتوا تو سويت السؤال رقم 3. بون هذا السؤال فريمون باش نطلعوا به السكور اوكي باش نطلعوا به السكور. دونك لو رابور الجيريان ريدزو اسكيل في بارتي من الجروب حما بويز ولا انتيك؟ زوج بيليات تاع الراب الجيريان حما بويز ولا انتيك؟ حما بوز. خطا ريدزو حبيب الناس معنا اللي نتاحوه بزاف يفوزي بارتي دو جروب انتيك مع يوس سمير ونبيل. فوالا معلومه هذه ليكم هذه فوالا نتاحوهم بزاف كاع لي بارتيسيباو في تاريخ الراب الجزائري ومنهم لي جروب انتيك وحما بويز. ونفوتوا تو سويت سؤال رقم 4. دونك ويل سميث تعرفه ويل سميث جيجي ويلد فوالا ويل سميث بكري كان رابر قبل ما يولي اكتور بكري كان رابر كان سموه زعما مازال راه راه فوالا كان سموه ذا فريش برنس يس وكان معاه دي جي دونك كانوا هما زوج داكور كانوا دايرين ديو كان معاه دي جي. هذا الدي جي كي سموه اسكو سموه دي جي ماتيماتيكس ولا دي جي جازي جيف؟ دي جي ماريماتيكس ولا دي جي جازي جيف؟ جازي جيف يس الجروب كان سموه دي جي جازي جيف اند ذا فريش برنس ولا ذا فريش برنس اند دي جي جازي جيف. فوالا برافو اكزاكتومون برافو عليك سيف الكلام. وكملوا بالسؤال رقم 5. اوكي دونك فري او فو الرابور بوبا بكري كان مومبر من واحد الكوليكتيف واحد الكرو كبير سموه تايم بومب. تايم بومب لا بوبا سي قبل كاع ما يقولوا تفضل. دونك بوبا اليبوك كان ديجا كان اون ديو مع الي اللي كانوا مكونين لو جروب لوناتيك داكور وللزوج
كانوا ils faisaient partie d'un grand collectif اللي سموه تايم بومب داكور اللي جو بونس كو كانوا يخدموا له لي بيت دي جي مارس ودي جي سيك اكزاكتومون كان فيه لي زيكس مان إل جي كاسيدي هاي فاي وي كان اوكسمو بوتشينو معاهم بيت باكاردي كاسيم كمال ديابلو روج وزيكو تاع لابريك كليكه كبيره بكري في لو ميليو دي زاني 90 فرنسا جابوا بزاف صوالح لا كولتور هيب هوب فرونسيز بدلوا كاريمون العقليه كانوا يخوفوا فات على ليبوك وبوبا il faisait partie de ce collectif mais il était dans le groupe Lunatic بكري مع علي وهما كانوا في كليكه كبيره اللي سموها تايم بومب جينيرالمون سيتي دي رابور من باريس من باريس اون جينيرال سي سيتي دي كاع دي رابور من باريس دونك انا جو فوز انكوراج تروحوا تسمعوا لي تيتر تاع تايم بومب كاين كلكو فري ستايل تلقوهم في ساوند كلاود تلقوهم كلكو تروك في يوتيوب سي دو لا توري فرانشمون سي دو لا توري بونديلي D'ailleurs, petite anecdote, سمعت dernièrement le morceau كاع المعروف تاع لوناتيك اللي هو لو كريمبي لو كريمبي سجلوا une première version قريت article dernièrement en 93 déjà en 93 c'est-à-dire Shabiba déjà à l'époque كانت déjà peut-être rappé. C'était une version très jazz. D'accord. Avec le groupe Les Sages Poètes de la Rue. Ok. Ou le clic à Taham Bit de Boule de Boulogne. Zoxy, etc. Ou Philomelo. Donc si je loue une version très jazz, elle est disponible je pense sur YouTube. C'est caché pendant 25 ans je pense. Wow. وخرجت غير هاد dernier temps. Morceau toujours غير هو قاصح mais bon c'est une version jazz avant que ça soit une version boom bap à la new-yorkaise Mobb Deep ou gars. C'est bien. Donc voilà c'était le جزء تاع واش لا كولتور سيتي الجزء تاع كويز وين طرحنا اسئله على الفنان اللي راه معنا اليوم سيف الكلام. مر الجزء الاول تاع واش لا كولتور اللي كان هو طرح الاسئله وباش نشوفوا نتيستوا الثقافه تاع سيف الكلام. غادي نشوفوا الجزء الثاني تاع هذا الركن ونسقسوه تو سامبلومون سيف الكلام شنو راك تسمع؟ شنو الموسيقى اللي راك تسمع ديرنييرمون؟ موسيقى اون جينيرال راب تفضل. اون جينيرال نسمع بوكو بليس قناوي قناوه بصح قناوه كاين بزاف لي جروب تاع قناوه المورسو راك تسمع؟ لا اني نسمع لي ميمو فوكال تاع القعاد يسمعوا كيكونوا تاع العارف نتاعي عندك العارف وهادو لي ميمو فوكال يدوروا جوست اون بريفي هكا فوالا تلقاهم غير بين جماعه من تحتيها راه عندكم لي زيكسكلوزيفيتي بزاف نتوما اللي من بعد راك ترشق على صوالحك راك ديجا تكون مرشق على باز داكور دونك قناوه واش ثاني راك تسمع؟ كاين تيتر ثاني دانييرمون تيتر راب اللي راني نسمعه بيان تاع تياسكا انا غزالي تياسكا نتاعو تياسكا الله يعطيه الصحه تري تري بو تيتر دايوغ كاين انيكدوت كاين سول كينغ دار له ان بيغ اب جو بونس كي لا روبوستي لي ا كومونتي لو تيتر بعث له ميم ميساج بريفي دونك تحيه لتياسكا خدمه شابه فريمون حاجه تشرف اي بون كونتينياسيون فوالا سي ان نتمنوا تياسكا يكون هنا وميم سول كينغ الا درد الله الوهر مرحبا بك ما عندناش مشكل تاع ان ارتيست كون ام بوكو دونك قلنا قناوه شويه راب الجيريان اسكو كاين حاجه اخرى يدور في ودنك تيتر ارتيست جاز ان بو داندالو تاع نبيله معان جاي فيزيون نبيله معان داكور خويا يسمع كلشي بيان اندلس قناوي الراب الجيريان داكور وعندك شتك باللي عندك فريمون تبغي بزاف الار ان بي شتك شنو هو الارتيست ار ان بي اللي راه مباهدك اللي تسمع لها بزاف سي داني جور ديرني جور ولا كاين خالد خالد وي خالد جنب بيان سوكسي مور سوكسي سيد قبل الشارت تخلع في روحك عندها صوالح هبلين دونك هذه هي الموسيقى سيداتي اونسي سادتي اللي راهي تدور في الودنين تاع سيف الكلام الضيف تاعنا وغادي نكملوا بالجزء الاخير تاع الركن واش لا كولتور وهو التوب 5 تاعك. تفضل مالك فهمنا الكونسيبت تاع التوب 5. الوغ حنا هذه لا كيسيون ملي نكونوا غير مجمعين قصارين بيناتنا كيما نتوما ديروا تسجلوا لي مو فوكال دوروهم لايف حنا ملي نجمعوا جماعه هيب هوب توجور نسقسوا بعضنا شو هما الخمسه تاع لي رابور اللي انت تكلاسيهم لي ميور عندك كسا سوا اثروا فيك ولا راك شايفهم باللي
اثروا في عالم الراب. دونك هاد لي زارتيست هاد لي رابور on parle de rappeurs قد يكونوا امريكان فرونسي انجلي المون دابا راسك كيما تبغي حيين ولا ميتين وبلا ترتيب عطينا 5 اسماوات تاع لي رابور اللي راك شايفهم انت فريمون هما الطوب تاعك. وي نعطيك 3 اللي كان خويا الكبير هو سبب فيهم داكور. خويا الكبير باسكو تسمع عرب اللي خوك الكبير خصنا نضيفوا هذه المعلومه. خوك الكبير بسبته انت اللي دخلت الدومين تاع الراب. داكور هو اللي دمرك هو سبابك كيما انا عارف راني حاسس بك كملتها في واشيه وبريمون 25 عام تاع حياتي في الراب. هيا روح. كاين توباك يس نمبر 1 كاين ذا جيم جيم بيان رانا توجور في الويست كوست. اوكي كاين تاني يعجبني لو فلو تاع ميسي اليوت سي لا بروميير يا غلاس فواتا حوجي هذيك بزاف بومبونا ما كان بسطه رايم تاع المرات ما كانش اللي قد يدير كيفها. تري بيل سوربريز والله صادفتني صاحبي ميسي اليوت صافي بليزير. كاين روح راب فرونسي ميدين يس بلاك بونتير اغابيان بونتير واو عندها صوالح. انا جو سوي فان ان تو لي كا دو ميدين. فوالا ميدين دونك رانا في 5 توكس دلنا شويه لا اي ساي السلام عليكم اللي واش يطلعوا في روحكم هذه نهايه الحصه. دونك نعاودو سيف الكلام. توباك بون ليجوندير توباك بانت ليك بوكو دو رابور انفلونسين توباك ستيل تاعه وكاع. ذا جيم شفتي فيديو تري انتريسونت هاد الايامات في ان باج فيسبوك كانوا سور سان وكانوا ذا جيم سنوب دوغ وكاع الجماعه تاع توب دوغ كندريك لامار وكاع وين ذا جيم قال لهم فوالا سنوب دوغ باسالي الفلومبو كيفاش يقولوا المشعل باسالي المشعل وانا دروك نباسي المشعل سيتي اون 2011 2012 واقيلا نباسي المشعل كندريك لامار وكندريك لامار تالمون ليموسيون يبكي سور سان الشعب تاع لا كاليفورني هايج وكاع. الاهميه شوف الاهميه تاع الثقافه كيفاش غادي سنوب بالفان تاع 80 ويرابي فوتها لذا جيم طلع سور سان كاع لا كارير تاعه عطى لواحد جون اون بارل دو يا 10 كيما كندريك. شوفوا الاهميه والحب وكيفاش يحافظوا على هذا الفن. انا اسمح لي لا دقامي باسي لي فلومبو سي نورمال نفرج نشرك كيما كندريك لامار. سي كندريك لامار طايح بالدموع سي فيديو افوار جو بونس سور لا باج ادراماتيك هيب هوب جو بونس مي تلقوها حوسوا عليها تلقوها سي مانيفيك. دونك ذا جيم وهضرنا ثاني على ميسي اليوت فرانشمون صادفني كيما قلت لك باسكو دانييرمون كان عندها بزاف صعوبات مرضت وكاع ومنا لا روسو ان بري جوستومون بور لونسومبل دو سا كارير dans un truc, une cérémonie au gars où elle a tellement fait دارت مدت من روحها. elle a produit des groupes de R&B justement 702 بزاف نسيتهم كاع سيتي توت ما جونيس كاع لي جروب تاع R&B هذوك كبرت بيهم لي زالبوم تاعهم كاع كونسيبت خرجت دانييرمون خرجت ديبي دلاني خرجت لي كليب سيتي لا بروميير مع لونسيان رياليزاتور هذاك هايب ويليامز اللي كان يدير لي كليب شويه بيزار وكاع غرو بودجي تاعي اش دي تاع بكري وكاع ومنا لي كوستيم الحطه كي دايره سي vraiment un grand nom du hip-hop ميسي اليوت ايكون فوالا هذا هو المولك تحوس عليه ايكون. الله يعطيك الصحه فريمون بيل سوربريز ميسي اليوت. وهضرنا ثاني على ميدين ارابيان بونتر. ميدين دار روحه بروحه هو سي ان غران دو راب فرونسي. وي سي ان غران سي امبوزي. وانا الحاجه اللي عجبتني فيه سي كو il a changé complètement de direction artistique. C'est qu'il a vraiment fait un truc, on va dire boom bap, pur rap, hip hop, etc. Il s'est adapté à la trappe, mais sans pour blâmer les principes et la direction artistique تاعه. وحاجه اللي تعجبني في ميدين انا جو ميكلات في الانستغرام تاعه ولا ستوري تاعه سيد كاعنا وراه يصور في الفاميليا تاعه يبارطاج تو افيك سا فام يتنوز على ولاده يتنوز على مرتاه يكتب مع ولده يكتب مع ولده يدير لها لي باك وكاع نورمال صغيره
با يدوا افوار 13 14 رامي داروا اغنيه في رحبه وكاع وكل شيء. لا نو ميدين فرانشمون ريسبي ريسبي. وكملنا بتوكس. شكرا شرف يعني كبير. توكس زعما شرف كبير لينا. يمشي ما تحكوش انتوما راه انا نقول لك. تفضل خويا. توكس سي ان جروب اللي مد بزاف للراب ارجيني من التالي. ما انا كي لو طون اللي دخلت للراب كي جيت نحوس لقيت التوكس. ملي لقيت التوكس نبرونشي مع توكس. الله يعطيك الصحة. ميرسي شرف. ميرسي سي الكلام في هذا الركن تاع واش لا كولتور. رانا طرحنا لها اسئله، راه سمع لنا وبارطاجا معنا اش راه يسمع في الموسيقى اون جينيرال وعطانا توب 5 تاعه. عاودوا لا فيديو ضربوا طلع سيتي تري انتريسون. ونفوتوا الركن ما قبل الاخير اللي هو ابارسا تو سويت ليتس جو.